السلام عليكم اخوان، ça va؟ كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ امور هانيه؟ المهم الودادين بلا ما يتقلقوا عليا، ضربه التوني هذا راه غيعجبني. اليوم غنهضروا على واحد الفيديو ديال الطاليان، غنديروا فيديو على الفيزا ديال الطاليان، الناس ديال ال contrat والتجمع العائلي، الناس اللي محسوبين على كازا. كما كتعرفوا، الناس اللي كانوا محسوبين على كازا بالنسبة للسياحة ولا التجمع العائلي او ال contrat تيلقاو مشاكل، ولكن حنا غادي نهضروا على التجمع العائلي او ال contrat، الناس اللي تابعين الجهة ديال كازا. كما كتعرف راه كاين جوج جهات، الناس اللي تابعين لكازا والناس اللي تابعين للرباط. دابا غنهضروا على الناس اللي تابعين الدار البيضاء. القنصليه الايطالية كما كتعرفوا بعدا واحد الحاجة هو انه ما بقاتش TLS هي اللي شاده الطاليان، ولاو VFS Global هما اللي شادين. حاليا راه غاديين بواحد السياسة باش يحلوا les centres ديال VFS Global في كل جهة تقريبا. كما كتعرفوا كانت كازا وكانت الرباط، زادوا بني ملال، دابا راه زادوا مراكش. بني ملال باقي ما حطوهاش في ال site، ولكن زعما بني ملال باقي ما حطوهاش في ال site عفوا، ومراكش راه زادوها في ال site، غير هو ما طالقينش فيهم المواعيد. الناس اللي عندهم ال contrat والتجمع العائلي وتابعين لجهة الدار البيضاء، كاين واحد الايميل كتصيفط فيه، كتصيفط لهم ال contrat ديالك، nulla osta وال passeport على شكل fichier PDF اولا التجمع العائلي ديالك وال passeport. ملي كتصيفط في هذاك الايميل، ها هو كاين هنايا، نقدر نصورو لكم هنايا الا بان لكم. واحد واش غيبان؟ لا، ما غاديش يبان، ما بانش. المهم ما عليناش، دابا نكتبوا اللي احتاجو غادي نصيفطوا ليه في ايميل ولا في واتساب ولا في message هنايا في التيك توك. كتصيفط لهم passeport fichier PDF وال contrat اولا nulla osta ديال التجمع العائلي ولا ال contrat وداك ال passeport على شكل fichier PDF. هما كيجاوبوك بواحد message automatique، تيقول لك دخل لهنا، تيعطيك واحد le lien كتكليكي عليه. ملي كتكليكي على داك ال lien الاخوان، هما تصيفط ليهم السميه، الكنيه، الجهة اللي تابع ليها نتايا. هما automatiquement انت ملي كدير داك الجهة اللي تابع ليها كيعطيوك المدينه، تعزل المدينه. مثلا عزلتي جهة كازا سطات كيعطيك بوسكوره، كتعزل انت بوسكوره حيت انت تابع لديك المدينه، وكدير كما قلت لك السمية والكنية وكتعزل الجهه، نمره ال passeport، نمره التليفون. وعاوتاني كيطلبوا منك باش تسكاني لهم هذاك ال contrat ديالك، nulla osta وال passeport، هادو كتسكانو وكتصيفطهم. كيجيك ايميل تيقول لك من دابا 5 ايام، 6 ايام غيجاوبوك. ملي كيجاوبوك باش يعطوك موعد، ديك الساعة كيصيفطوك للبلاصه اللي تابع ليها نتايا. مثلا تابع لجهة بني ملال، غيصيفطوك تمشي تدفع في VFS Global اللي كاينه في بني ملال. تابع لجهة مراكش غيصيفطوك لمراكش. هادشي بالنسبة للناس اللي عندهم التجمع العائلي وال contrat كما كتعرفوا، حيت هادو هما اللي لاقيين بزاف د المشاكل بالنسبة للموعد. شلا حوايج دارهم الطاليان ما لقاوش، لقاو داكشي مرول، ما قدوش يكونتروليو هادشي كله. هما حاليا كما قلت لك هما على ما فهمت انايا، القنصليه اللي في كازا اللي تابعين جهة كازا هما غيبقاو يتريتيو les dossiers، ولكن ما يبقاوش يدفعوا VFS Global اللي كاينه غير بوحديتها. غيديروا كما داروا centre في بني ملال وداروا في مراكش، يقدو يزيدوا واحد في الجنوب لتحت. المهم تقدر تكون شي حاجة في فاس، جهة طنجه، الناظور. المهم باش يسهلوا على les centres، ما يبقاش يتجمع عندهم كلشي في كازا. اما الناس اللي تابعين لمدينة الرباط الاخوان، المواعيد تيكونوا تقريبا مرة مره. السياحة اللي شفتهم غبروا، اولا الناس اللي عندهم مثلا شي واحد بغى يمشي عند ولده عنده جنسية تما، جنسية ايطاليه، مغربي اولا فهمتي مغربية مزوجه بشي واحد عنده جنسيه، هادو تيكونوا مواعيد قلال هما السياحه. الناس ديال ال contrat كاين اللي مشى دفع بلا موعد، فهمتي، كاينين الناس مشاو دفعوا بلا مواعيد. تما كيخلصوا، واش تيخلصوا شي service زايد ولا لا. المهم كاينه شي حاجة تما كياخذوا الناس موعد كيدخلوا، سواء حتى السياحه. كاينين شي وحدين مشاو خداو rendez-vous، ما كاين حتى مشكل، فهمتي، بلا ما يدخل ال site ديال VFS Global. هادشي واش يمكن كاين شي service تما كيعطيك rendez-vous، كتخلص واحد les frais زايدين ديال 450 درهم تقريبا، وعاد les frais ديال 344 درهم اللي كتخلص VFS Global كتخلصها في البنكه. كما كتعرفوا الخلاص ما بقاش هما في وفا كاش ولا في بريد كاش ولا داكشي. هما داك ال rendez-vous بالنسبة للناس الرباط، داك ال rendez-vous ملي كتاخدو ديال السياحة كتمشي كت imprimer واحد الورقة عطينا لك في ال site ديال VFS Global، كتاخد ديك الورقة كتمشي ل Société Générale، ديك البنكه اللي فيها الكحل والحمر، كتمشي كتعطيهم ديك الورقة وكتخلص 344 درهم. المهم هادشي اللي كاين اخوان بالنسبة ديال الناس contrat ديال الطاليان. او التجمع العائلي ديال اللي محسوبين على كازا. الا كان شي تساؤل غير صيفطوا لي، انا غادي نجاوب عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.